إذن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنظن بأن تكون هذه لا ديرنيير بارتي، يعني لا ديرنيير بارتي كونسيرنون لي ستاتيستيك. الناس اللي ما شافتش بارتي 1 حتى البارتي 8 حتى البارتي 8 تمشي ترجع تشوفهم عاد تشوف معنا لا بارتي 9. اوكي سي لا بارتي 9. إذن فوالا شنو عندي هنا؟ عندي واحد لا فاريابل ستاتيستيك، طابلو ان طابل ستاتيستيك، عندي واحد لي كلاس et les effectifs. Il y a une variable statistique quantitative continue, la variable statistique en classe. Il y a une première classe, deuxième classe, troisième classe, quatrième classe, cinquième classe. Pour chaque classe, on a l'effectif partiel ديالو. Et هو شنو كتلاحظ هنا؟ نحاولوا نصاوبوا ليستوغرام، صافي نصاوبوا ليستوغرام. إذا بالنسبة لا مويين، لو بروميير كارتيل، لو تروازيام كارتيل، لا ميديان، نفس الطريقة ديال variable statistique continue اللي عندهم دي كلاس de même longueur، يعني نفس لونغور. نفس الشيء داكشي بحال فين كاين اختلاف في ليستوغرام، كيفاش انك تصاوب ليستوغرام. اذا ليستوغرام حيت ليستوغرام هو اللي غادي يساعدك باش انك تلقى ليستوغرام، باش تلقى البوليغون دو فريكونس ولا البوليغون دي زيفيكتيف ولا البوليغون دي بورسونتاج، باش تلقى البوليغون اون جينيرال. وفي نفس الوقت غادي يساعدك هذه في حالات الا بغيتي تحسب الميديان، بروميير كارتيل، تروازيام كارتيل، كترسم البوليغون دو فريكونس ولا البوليغون ديال لي زيفيكتيف ولا البوليغون دي بورسونتاج. اوكي اما الا كنتي عارف هذيك لا ميثود باش صاوبنا المره اللي فاتت في لابارتي اللي فاتت كنا صاوبنا ما محتاجيناش نرسمو، وريتكم واحد الطريقه كيفاش تكالكولي لو بروميير كارتيل، لو تروازيام كارتيل اي لا ميديان. اذا ممكن انك تلقى لو بروميير كارتيل عادي، تروازيام كارتيل بلا ما ترسم ليستوغرام، بلا ما ترسم بوليغون. اذا اون جينيرال هنا كنلاحظوا بان لي كلاس ما عندهمش نفس لا لونغور. اذا 0 20 شحال هي لا لونغور هنا؟ لا لونغور هي 20 50 ناقص 20 هي 30. 50 60 تخوازيام كلاس شحال هي لا لونغور ديالها؟ ديما كتاخذ الكبير ونقسم له الصغير. 60 ناقص 50 هي 10، لا لونغور هي 10. 85 ناقص 60 هي 15، لا لونغور ديالها 15. 100 ناقص 85 هي 15، لا لونغور هي 15. اذا شنو غادي نمشيو نديرو؟ فيت في ما نكثرش عليكم بزاف. اوكي كيفاش نديرو ليستوغرام؟ إذا أول حاجة غادي بحال هكا وي إذا سون لي كلاس وهنا لي زيفيكتيف سون لي زيفيكتيف. إذا أول حاجة نستغل شوية السبورة حتى هي. أول حاجة غادي نصاوب هنا السلم ديال لي كلاس. بويسك عندي شحال هي لا لونغور، خاصك تكون كدير لا رومارك، شحال هي لا لونغور هنا؟ لا لونغور هي 20. شحال هي لا لونغور هنا؟ هي 30. شحال هي لا لونغور؟ بلا ما نكتبو هادشي بعيني كي كنشرح هنا. شحال هي لا لونغور هنا؟ هي 10. لا لونغور هنا 15. لا لونغور هنا كذلك هي 15. سي بيان مزيان. كلهم مضاعفات ديال 5، كلهم من مضاعفات 5. غندير كل سنتيمتر كل 1 سنتيمتر، كل 1 سنتيمتر غادي نعطيه 10. نعطيه كيساوي 10 على حساب شنو هي لو كاركتير ديالنا في التمرين. حنا المهم 10. اذا كل سنتيمتر نعطيه 10. اذا فوالا. اذا هذا كانت لا لونغور ديالو 20، حنا كل سنتيمتر فيه 10. إذا 20 شحال تكون؟ هذا هو السلم ديالي. 20 شحال غادي تكون؟ لا إلا ما عرفتيش دير 20 في 1 مقسوم على 10. 20 في 1 مقسوم على 10. 20 في 1 هي 20 مقسوم على 10 هي 2 سنتيمتر. إذا دابا غادي نديرو بحال هكا. ها السنتيمتر الأول، ها السنتيمتر الثاني. إذا هذه هي لا كلاس الأولانية، لا كلاس اللي كتبدا من 0 20. صافي هذا سنتيمتر فيها 2 سنتيمتر. بالنسبة ل 10 صافي 10. بالنسبة ل 30 ديما باعتماد هذا السلم. 30 في 1 هي 30 مقسومة على 10 هي 3. إذا 3 سنتيمتر. إذا 30 ها سنتيمتر ها سنتيمتر. إذا هذه هو لا كلاس 20 50. هذا هو لا كلاس 20 50. شوفوا لا كلاس اللي موراها 10 سنتيمتر هي 1 سنتيمتر.
اذا تكون هنا ها 1 سنتيمتر. اذا هذه هي لا كلاس 50 60. دابا نشوفوا 15. 15 الى هنا 15 في 1 هي 15. 15 نقسم على 10 علاقه ثلاثيه. 15 نقسم على 10 هي 1.5. اذا هي 1.5 سنتيمتر. اذا 1.5 سنتيمتر غادي ندير بحال هكا. اذا هو السنتيمتر النص ديالها. النص ديالها. هذه هي سنتيمتر صافي. اذا هي شحال هذيك 60 65. هذه هي 65. وي والاخرى حتى هي 15 هي سنتيمتر ونص. ها هو عندنا نص ديجا تقريبا. وي فين هي؟ تقريبا هنا. هادو هما المربعات ديالها. هذا هو السنتيمتر اللي غادي يبين. هذا هو السنتيمتر. 2 سنتيمتر لا كلاس الاولى، 3 سنتيمتر لا كلاس الثانيه، لا كلاس الثالثه فيها سنتيمتر واحد. وي. ولا كلاس الرابعه فيها سنتيمتر ونص. وي هي 60 65. ولا كلاس الخامسه 65 حتى هي 65 ولا 85 60 85. و 85 حتى هي حتى 100. اذا ها هما لي كلاس ديالي. ها ملي غادي يطلعوا المستطيل ديالي كذلك المستطيل اللي موراه هاكا غادي يطلعوا. عاوتاني هاكا من 60 حتى 85 ومن 85 حتى 100. هادو ما طلعوا مستطيل. هذا مستطيل غادي يكون غليظ. هذا المستطيل غليظ. كذلك المستطيل عاوتاني هذا المستطيل عاوتاني هذا المستطيل. دابا نزيد ناكد عليها. شحال هي القاعده ديال هذا المستطيل؟ شحال سنتيمتر فيها؟ 2. هذه القاعده ديال هذا المستطيل شحال تكون فيه؟ 3 ديال الكلاس الثاني. ها الكلاس الاولاني، ها الكلاس الثاني، ها الكلاس الثالث، ها الكلاس الرابع، ها الكلاس الخامس. شتي هادو هما لي كلاس. الكلاس الرابع شحال فيه من سنتيمتر في لاباز ديالو؟ سنتيمتر ونص. 1.5 سنتيمتر صافي. ولا كلاس الاخير حتى هو فيه سنتيمتر ونص. باعتماد هادشي كله باعتماد هاد السلم. هذا هو السلم ديال لي كلاس. السلم ديال لي كلاس صافي. اذا هذا اول شيء. درنا السلم ديال لي كلاس. خاصك تكتبها. تكتب السلم ديال لي كلاس. هادو بلا ما ديروه ماشي مشكل. ولكن السلم باش نقرا ليستوغرام خاصني السلم تكتبوا لي. ضروري ما تكتبوا ليستوغرام ديالو. دابا خاصني الارتفاع. بشحال غادي يطلع هذا المستطيل؟ شحال غادي يطلع؟ لاحظتوا ما درتش التدريجات. هنا ما درتش التدريجات. يلاه ندير غير سنتيمتر. ندير نفس الحساب هنايا. ها سنتيمتر نبقى غادي بنفس التدريجه. سنتيمتر مسطره. هادو السنتيمتر ديال ما درتش التدريجات. ما عرفتش شحال. من بعد نشوفهم من بعد. دابا خاصني ندير السلم ديال هذا ديال لي زيفيكتيف ديال هذا. درت السلم ديال لي كلاس ها هو. دابا خاصني السلم ديال لي زيفيكتيف تا هو. نديرو السلم ديال لي زيفيكتيف. هذا السلم ديال لي كلاس. دابا السلم ديال لي زيفيكتيف ديال غنشوف بعيني 15 34 8 10 13. ما عرفتش لونيتي ما عرفتهاش. 80 هذا تقدر تكون 15 اونفون 15 ما نعرف شنو 15 ايتيديون. ما عندنا غرض دابا بالوحده. عندي الغرض هو انني نصاوب ليستوغرام. اذا 15 34 8 10 اكبر عدد هو 34 اصغر عدد هو 8. ديما دير بحال هكا باش تعرف دير السلم مزيان. غدير كل سنتيمتر مربع شحال كيساوي. كل سنتيمتر مربع شحال كوريسبون ا كوا. كل سنتيمتر مربع كوريسبون ا. كمثال نعطي ندير 4. نديرو 4 ماشي مشكل. نديرو 4. كل سنتيمتر مربع عنده 4. انت عندك الاختيار. انا كنأكد عليه وكنسطر عليه جوج مرات. انت عندك الاختيار. انت خاصك تختار السلم اللي هو جميل ومناسب باش يساعدك في الرسم. ما عندكش شي حاجه كبيره. انا فين شنو خديت اصغر حاجه هي 8.
و10 هي قريبه ليها، 13 هي قريبه ليها، 15 هي قريبه ليها، درت النص ديال 8 اختاريت هي 4 كمثال. دابا كل سنتيمتر مربع كل سنتيمتر مربع ما نكثرش عليكم صافي في الفهمه، ما نكثرش عليكم بزاف. كل سنتيمتر مربع فين هي سنتيمتر مربع هنا؟ الا كان هذا الطول ديالو سنتيمتر وهذا الطول ديالو سنتيمتر، هذه هي سنتيمتر مربع. هذه سنتيمتر مربع في لا رياليتي في لو بلان ديالي. هذا الطول ديالو سنتيمتر وهذا الطول ديالو سنتيمتر. اذا السنتيمتر نضربه في سنتيمتر هو عباره عن مربع، يعني المساحه ديالته شحال هي؟ 1 سنتيمتر مربع، حيت 1 في 1 هي 1 سنتيمتر مربع. غير باش تعرفوا شنو هو سنتيمتر مربع، ما تبقاش شايف، ما تبقاش تقول لي سنتيمتر مربع ما عرفاش شنو هي سنتيمتر مربع. سنتيمتر مربع هي مربع الطول ديالو سنتيمتر، الطول ديالو والطول هذا كذلك سنتيمتر. سنتيمتر في سنتيمتر هي سنتيمتر مربع، هي 1 سنتيمتر مربع. خاصك تكون عارف 1 سنتيمتر مربع كمساحه شنو هي مربع يتواجد في البلان عندي. اذا كل 1 سنتيمتر مربع شحال كيساوي؟ 4 صافي، كيساوي 4. نعتمد على هذا السلم كيساوي 4. اذا 15 شنو هي المساحه؟ شنو هي المساحه المرافقه؟ هكا غادي نمشيو نخدموا كلشي صافي بهذه الطريقه هذه. اذا كانت كل مساحه سنتيمتر مربع توافق 4، بالنسبه ل 15 شنو هي المساحه الموافقه لها؟ هذا هو السؤال ديالي. اذا 15 شنو هي المساحه الموافقه لها؟ المساحه اول حاجه نحسبوها هي المساحه الموافقه لهاد 15 اس. شحال هي المساحه اس؟ هذه راه اس مساحه. اذا كانت مساحه 1 سنتيمتر مربع توافق 4 هذا السلم ديالي. 15 ما هي المساحه الموافقه لها؟ كنحطوا المساحه تحت المساحه وهاد العددين تحت العدد. اذا شنو هي المساحه الموافقه لها؟ اذا شنو هي اس هي 15 في 1 مقسوم على 4. اذا 15 في 1 مقسوم على 4 سنتيمتر مربع، حيت مساحه سنتيمتر مربع اللي كتساوي 15 في 1 مقسوم على 4 هي 3.75 سنتيمتر مربع. اذا المساحه الموافقه ل 15 راه هي 3.75 سنتيمتر مربع. الا كانت اعتمدت كل 1 سنتيمتر مربع عنده 4، المساحه الموافقه كنديروها بالعلاقه الثلاثيه. اذا كنديروا 15 تحت منها وكنبقى اس المساحه الموافقه لها اس. اذا هذه في هذه مقسوم على هذه. اذا المساحه الموافقه ل 15 راه هي 3.75 سنتيمتر مربع، راه باينه. كل سنتيمتر مربع هو 4. اذا 15 شحال فيها 4؟ فيها 4 ها سنتيمتر مربع، و4 اخرين هي 8 ها سنتيمتر واحد اخر هي 2 سنتيمتر مربع، و4 اخرى هي 12 يعني سنتيمتر مربع اخر هي 3 سنتيمتر مربع. ما يمكنليش نزيد 4 نولي 16 ولا عندي 15. اذا هي 3.75. ما نبقاش ندير بهذه الطريقه ديال الحساب، العلاقه الثلاثيه باش نلقى المساحه الموافقه ل 15. اذا اول حاجه حسبتها هي المساحه الموافقه ل 15 بهذا الافكتيف 15 صافي متفقين. هذه اول شيء نديرو. ثاني شيء لقيت دابا المساحه، شتي دابا هذا الافكتيف 15 المساحه ليه الموافقه ليه خاص المساحه اللي تكون في هذا المستطيل اللي غادي نطلع، هذا المستطيل اللي غادي نكون خاص المساحه ديالته تكون كتساوي 3.75 سنتيمتر مربع صافي. شوف السهوله كي دايره. المساحه اللي خاصني نكون في هذا لاكلاس ديال هذا المستطيل خاصها تكون كتساوي بالضبط 3.75 صافي متفقين. 3.75 سنتيمتر مربع. انا عندي هذا المستطيل، مساحه المستطيل كنعرفها. شنو هي مساحه المستطيل؟ هي القاعده في الارتفاع. مثلا الا كان عندي هذا المستطيل هكا داير هاك، القاعده ديالته الا ضربتها في الارتفاع تعطيني المساحه. وعندي القاعده نسميها انا هذه القاعده قاعده مثلا انا بغيت نسميها هذه القاعده هذه نسميها ال، بغيت نسميها. والارتفاع انا نديرها هكا، نديرها نرسمها هنا. هذا هو المستطيل، يعني هذه ال وهذه غونت ال. الا ضربتي بوتيت ال في غونت ال تعطيك المساحه اس. هادشي اللي كاين. ها هي اس كتساوي غونت ال
في بوتي تال. انا هاد كرون تال بويسكو هي الارتفاع بالنسبه لهاد الهيستوغرام كتكون هي الارتفاع. نديرها اش باش نديرو السميه ديالها، هي لا هوتور، هو الارتفاع ديال المستطيل ديالي اللي كنقلب عليه، الارتفاع ديال المستطيل. اذا غنسميها اش صافي، بحال سميتها، ما نعرف اللي بغيتي سميها، انا كنختار السميه اللي بغيت. انا بان لي هو الارتفاع ديال المستطيل ديالي، شحال غادي المستطيل شحال غادي يكون مرتفع، بيسكو ارتفاع بالفرنسيه هي هوتور، غنسميها اش. اذا اش في لا لونغور ديال المجال ديالي، لا لونغور ديال المجال غتعطيني المساحه. اذا شحال هو اش؟ انا كنقلب على اش دابا. اذا شحال هي اش؟ اش راه هي اس مقسوم على ال. اذا اش شحال كتساوي؟ اذا كانت اس هي 3.75 مقسوم على ال، شحال هي بوتيت ال؟ ال هي القاعده. شحال هي القاعده ديال الارتفاع؟ شحال هي القاعده ديال المستطيل ديالي؟ سنتيمتر، هي جوج سنتيمتر. كتبان لك القاعده هي جوج سنتيمتر. اذا نقسم على جوج اللي كتساوي شحال اش هنا؟ 3.75 مقسوم على جوج. ما فيا ما نحسب، هي 1.5 1.75 شي حاجه بحال هكا، 1.605 ما نعرفش، جو سي با. إذا 3.75 مقسومة على جوج هي 1.875. إذا هذا هو الارتفاع، هذا هو الارتفاع الخاص بمن؟ هذا هو الارتفاع الخاص بالريكتونغل الأولاني. إلا كانت هنا مثلا نعطي هذه كمثال، نعطي هذه واحد، نعطي هذه جوج، نعطي ثلاثة بالضبط، 4 5 6 7 8 جو سي با وكذا بالطريقه. اذا شحال هو الارتفاع؟ 1.875. 1.875 تقريبا هنا غادي تكون. اذا ضربتي جوج في الارتفاع 1.875 غتعطيك المساحه 3.75 سنتيمتر التي توافق 15 ليفيكتيف 15. شتي كيفاش حسبت لا هوتور؟ حسبتو بهذه الطريقه هذه. اذا دابا هذه هي شحال هي القيمه هذه؟ نكتبها بلا المغاير، بلا المغاير هي شحال؟ هي 1.875. هي القيمه هذه، ما عنديش فين نكتبها، ممكن تكتبها فوق ماشي مشكل. دابا نشوفوا الثاني، شوفوا كذلك الثاني دائما بنفس الطريقه. انا نديرها هنا بنفس القضيه، بنفس الطريقه، ديما نفس السلم. 1 سنتيمتر مربع راه هو شحال؟ هو 4. نشوفوا الا كانت 4 هي 1 سنتيمتر مربع، 34. نشوفوا 34 شنو غادي تعطيني؟ شنو هي المساحه؟ اس. فوالا اس تساوي شنو هي المساحه اس؟ هي 34 في 1 مقسوم على 4. بطبيعة الحال بسنتيمتر مربع. إذا اللي كتساوي شحال؟ تقريبا 34 مقسوم على 4 هي 8.5. إذا 8.5 سنتيمتر مربع. صحيح هادشي اللي درت ياك؟ نتأكد 34 مقسوم على 4 هي 8.5، حيت 8 في 4 هي 32 و 7.5 هذا اللي هي 8.5 سالي. صافي. دابا ندوز نحسب لا هوتور. أنا خاصني لا هوتور باش نطلع المستطيل ديالي. لا هوتور دائما خذ هذه القاعده هذه، لا هوتور خذ هذه القاعده هي اس المساحه اللي حسبتي مقسوم على لا لونغور ديال المستطيل ديالك اللي غادي يطلع. اذا اللي كتساوي شحال؟ اس هي شحال لقينا؟ هي 8.5 مقسوم على هذه لا هوتور باينه بالسنتيمتر. اذا 8.5 مقسوم على لا لونغور. شحال هو لا لونغور ديال هذا المستطيل الثاني ديال الكلاس الثاني؟ سنتيمتر 3. لا لونغور هي 3. إذا اللي كتساوي 8.5 مقسوم على 3. فيت فيت شي السهوله، اسهل ما يوجد، ماشي شي حاجه كثيره. 8.5 مقسوم على 3 هي 2.8333 تقريبا هاك. هو هذا اللي لقيت. صافي نطلع المستطيل. هذه لا هوتور، نطلعوا هذا المستطيل اللي غادي يطلع
غيطلع بلا هوتور شحال 2.833. اذا 2.833 تقريبا غادي تكون تقريبا الا كان عندكم ورق مليمتري راه غادي دير بالضبط 8.33 فين جات. اذا هذه هي القيمه 2.833. ممكن نديرو الناس اللي غادي تفهمني نقدروا نديرو 3 فوق منها الشرطه. شنو معنيت هذه قريناها في الدرس الاول العام. العدد اللي كان كيتكرر بزاف مور الفاصله ممكن دير 3 ودير فوق منها الشرطه، زعما ديك 3 ما كتساليش. فوالا نشوفوا واش كيبان فيه. ممكن نزيد هنايا، نزيد هذه 8 نفس الشيء 1 سنتيمتر مربع ماذا تكافئ؟ دائما 4. دابا 8 شنو هي اس تساوي 8 في 1 مقسوم على 4 بطبيعة الحال سنتيمتر مربع. 8 في 1 هي 8 مقسوم على 4 هي 2 سنتيمتر مربع. الوغ شحال كتساوي اش كتساوي اس مقسوم على ان. هذه هي القاعدة. اس لا سيرفاس اللي حسبتي مقسوم على لا لونغور ديال الانترفال. اذا اس هي شحال؟ هي 2 مقسوم على لا لونغور ال. شنو هي لا لونغور ال بالنسبة لهذا؟ هي 1. مزيانة 1 سنتيمتر. 2 مقسوم على 1 هي 2 سنتيمتر. غادي يطلع ب 2 سنتيمتر. اذا هذا يطلع ب 2 سنتيمتر. هنا بلا ما تبقى دير هاد الخطوط متقاطعة احسن حاجة تكتبها هنا، تكتب نيشان هنا. شي كيطلع باش طلع 2 سنتيمتر. 1 2. هذه راه هي 2 ديال هاد الشرطة القيمة المرافقة لها هي 2. صافي متفقين؟ لا ديرني مازال شكون؟ لاحظتي المستطيلات جاوني منخفضين بزاف. كان ممكن ندير مثلا كل سنتيمتر مربع نعطيه غير نكبر ولا نصغر. نعطيه شحال؟ وين نعطيه شي حاجه قليله. خصني نعطيه 2 مثلا 1 سنتيمتر مربع نعطيه 2. نصغر السلم ديالي باش يجيني الشكل كبير. الاختيار ديال السلم كيبقى الاختيار ديال التلميذ. كل تلميذ شنو غادي يختار في السلم ديالو. اذا نشوفوا بويسك ليسباس تبقى عندي خاويه. اذا نشوفوا هنا الحاله الرابعه. نشوفوا هنا 10 نفس الشيء دائما 1 سنتيمتر مربع هي 4. إذا بغينا 10 شنو هي لا سيرفاس؟ إذا لا سيرفاس اس هي 10 في 1 مقسوم على 4 اللي كتساوي 10 في 1 مقسوم على 4 بسنتيمتر مربع بطبيعة الحال. إذا اللي كتساوي 10 في 1 مقسوم على 4. إذا 10 مقسوم على 4 اللي هي 2.5. إذا اش شنو هي اش؟ هي اس مقسوم على بوتيت ال. شحال هي اس؟ هي 2.5 مقسوم على بوتيت ال. شحال هي بوتيت ال هنا؟ سنتيمتر ونص 1.5. إذا 1.5 إذا 2.5 مقسوم على 1.5 هي 25 مقسوم على 15 هي 5 مقسوم على 3 هي 1.66 كنظن. إذا 2.5 مقسوم على 1.5 هي 1.66 ما كتسالاش. إذا 1.6 فوق من الشرطة 6 زعما ما كتسالاش. إذا 1.6 تقريبا هي 1.5 1.6 زايدة شي شوية عندنا تكون هنا. إذا هذه هي 1.6. هذيك الشرطة راني شرحت لكم شنو هي هاد الشرطة 1.6 ما كتسالاش. نشوفوا آخر حاجة دائما باعتماد نفس السلم 1 سنتيمتر مربع هي 4. إذا شنو بغينا 13. إذا 13 شحال هي اس؟ إذا اس كتساوي تساوي اللي هي تقريبا اسمحوا لي
نكتبوها هنا. باش نخليو كلشي مكتوب في السبوره. إذا 1 سنتيمتر مربع في 4 بغينا 13. عندنا اس. إذا اس شحال كتساوي؟ هي 13 في 1 مقسوم على 4 سنتيمتر مربع. 13 في 1 مقسوم على 4 تقريبا هي 3.25 سنتيمتر مربع. تأكد 3 في 4 ياك. إذا هنا اش كتساوي اس سور ال. اس هي 3.25 مقسوم على ال. شحال هي لا لونغور؟ لا لونغور هي 1.5. إذا كتساوي تقريبا، نحسبوها كذلك حتى هي 3.25 مقسومة على 1.5 هي 2.16. ما كتسالش حتى هي 2.16. 2.166 صافي. إذا 2.166 غادي تكون فايتة جوج شي شوية، فايتة جوج. إذا هادي هي 2 تقريبا 1.666. تري بيان. إذا حنا لقينا لي كلاس ديالنا. إذا هذا كيتسمى ليستوغرام. سي كوا؟ سي ليستوغرام دي زيفيكتيف. ليستوغرام des effectifs. اوبليغاتوار ما نكتب حداه السلم ديالو. شنو هو السلم؟ هو هذا اللي كادريت وهذه اللي كادريت، هادوك جوجهم فقط. ولتحت تحت ليستوغرام كندير الكالكول اللي درت. الكالكول اوبليغاتوار ندير الكالكول. باش لقيتي هاد 1.6 باش لقيتيها بالسما، باش لقيتي 2.16 باش بالهواء، خاصك لا جوستيفيكاسيون. ديما جوستيفيي صافي لا جوستيفيكاسيون. والسلم كل تلميذ غادي يختار السلم، الا بعض التمارين. اش كيقول لك بعض التمارين؟ هو كيقترح عليك السلم. كيقول لك مثلا كل سنتيمتر مربع هي هذه، كيقترح عليك، هو كيقترح عليك. الا اقترحوا عليك سي بيان، ما اقترحوش عليك بغا زعما التلاميذ كلهم يعتمدوا بالسلم، كيعطيك هو السلم. صافي متفقين؟ اذا فوالا. اذا سي ليستوغرام. دابا ممكن ندير هذاك هذا. اذا فوالا صافي سير. يعني ما نبقاوش نكثروا بزاف، غير نهضر على الكومولي بلا شمل. اوكي من بعد نفس الشيء، نفس الهضره، نفس الامور. اذا فوالا سيتي ليستوغرام ديال ان فاريابل ستاتيستيك كونتينيو ولا اون كلاس. ولكن هذا الكلاس عنده لي لارجور، عنده لي لونغور، نسميهم لي لونغور دي كلاس سون ديفيرونت. اوكي هاد لي لونغور سون ديفيرونت، ماشي نفس لا لونغور. الا كان نفس لا لونغور سا مارش صافي راه سي بون، سهل، كتكون الامور سهله. حيت نفس لا لونغور كيكون هادي لتحت صافي. كنحط لي زيفيكتيف بلا ما ندير لا سلم لا والو، مع العلم انه كاين السلم انديريكتومون. السلم راه كاين انديريكتومون صافي. الا كانوا لي لونغور مختلفين هنا خاصك دير السلم وتختار السلم المناسب ديالك دو تيل فاصون. شنو يكون عندي في لا فان؟ تكون عندي لير، مساحه، لير ديال لو ريكتونغل، بروبورسيونيل ا ليفيكتيف صافي. دابا هاد الريكتونغل كيبان كبير هنا، كتعرف بان هذه هي اللي عندها ليفيكتيف كبير. شكون هو الريكتونغل اللي صغير كذلك؟ الريكتونغل اللي صغير في المساحه، كنظن سوا هذا ما عرفتش، خاصك دير الكالكول ديالو. قريبين هادوك جوجهم قريبين، هادو غادي يكون ليفيكتيف ديالهم قريب هاد لا كلاس الاولى ولا كلاس الاخرانيه، حيت هذا مستطيل غليظ وقصير، هذا مستطيل طويل ورقيق. اذا ما يمكنليش نحكم الا لا خديت لا لونغور وضربتها في لا هوتور، غتعطيني المساحه ديالو بالضبط. وهذا ناخذ لا لونغور ونضربها في لا هوتور هي 2.16 وتعطيني المساحه ديالو بالضبط. ونشوف المساحه الاكبر. المساحه الاكبر هي اللي توافق ليفيكتيف الاكبر صافي. هذا هو الهدف، ان المساحه المستطيل تكون متناسبه مع ليفيكتيف ديال لا كلاس. هذوك جوج شحال يكون عندهم؟ اللي هو 15 ولا 13 قريبين، 15 13 قريبين. شكون هو المستطيل الكبير؟ هذا هو اللي عنده ليفيكتيف كبير. ليفيكتيف شحال عنده؟ الثاني عنده 34. شكون هو المستطيل الصغير؟ كان المستطيل الصغير هو هذا
اوكي هو الوسطاني اذا هو 8. فهمتوا شنو معنات ليستوغرام خاصك تفلسف معاه شي شويه صافي. دوا كيبان ساهل، الاستاذ كيعطي داكشي الامور الساهله، تيقول لك صافي رسم مستطيل طلع مستطيل صافي سالات، ولكن لا، خاصك تفهم شنو معنات المستطيل، وخاصك تعرف بان المساحه ديالو راها متناسبه دائما مع ليفيكتيف، اللي عندي، مع ليفيكتيف ديال لا كلاس بطبيعه الحال. اذا جيسبيغ يكون مفهوم. هاد السلم راه كيختلف، هاد السلم هذا هو السلم كيختلف على حسب ليتيديون، كل اتيديون كيختار السلم ديالو اللي بغا. هاد الكالكول راه اوبليغاتوار بور جوستيفيي بطبيعه الحال. اذا بون شونس ا ريفير، سا سرا لا ديرنيير شوز بالنسبه لي ستاتيستيك. يعني لي ستاتيستيك راه دومين كبير، الناس راه كتشد فيه لانجينيوري، الناس اللي باغا تهتم بلا ستاتيستيك راه سي لوكازيون انك بعد هاد البروميير باغاج تاخذو، هاد البروميير باغاج تاخذو معاك. اوكي اللي ما شافش لي بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 يشوفهم ا زيرو، سي سور انه غادي ياخذ كلكو شوز، ضروري ياخذ دي نوسيون، غادي يستافد الماكسيموم، غادي يستافد. اوكي اذا ستاتيستيك راه تري امبورطون، اللي باغي يهتم بها راه بها باش كناخذوا لي ديسيزيون اللي هما كبار واللي كيتحكموا في القضايا كامل اللي عندنا في المجتمع، سواء الاقتصاديه ولا الاجتماعيه ولا السياسيه. كاينين امور سياسيه كنديروا لها ايتود ستاتيستيك باش عاد كنعرفوا كنحكموا على واحد البوبولاسيون كيلكون. اوكي اذا نتمنى تعاودوا هذا الشيء وتفهموا لي ستاتيستيك بزاف، وتخدموا التمارين بقوه التمارين فين كنبقاو نشدوا لي نوسيون بزاف. اذا بون شونس ا ريفير تو سا.